بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نحاولوا نديروا واحد التطبيق على مبرهنات القيم الوسيطية. طيب عندنا تمرين اللي تكون اف دالة العددية للمتغير الحقيقي x المعرفة بما يلي. هذا التعبير ديال الدالة اف الاكس بحيث x ينتمي إلى صفر بلس لانفين، دونك معرفة على المجال صفر بلس لانفين، بين أن الدالة اف متصلة على صفر بلس لانفين. كي غاديش نديرو نبينو باش أن الدالة اف متصلة على المجال صفر بلس لانفين، غنسميوه مجال اي اختصارا. طيب تنعرفو أن من خلال التعبير ديال الدالة اف فهي كتكتب على الشكل جذر مربع اكس زائد واحد ناقص واحد على اكس، دونك مجموع دالتين. الدالة جذر مربع متصلة على ار بلس، وبالتالي متصلة على ار بلس إطوال. بالنسبة كنهضر على جذر اكس بطبيعة الحال. الدالة دالة الجذر ودالة جذر اكس مربع زائد واحد متصلة على ار. الدالة اكس جذر اكس زائد واحد متصلة على مجموعة التعريف ديالها، يعني اكس أكبر من ناقص واحد، يعني متصل على ناقص واحد، عفوا ار بلس ناقص واحد بلس انفيني، وبالخصوص على اي، لأن اي بين قوسين اي ضمن ناقص واحد زائد ما لا نهاية. طبعا ملي كتكون الدالة متصلة على واحد المجال معين فهي متصلة على أي مجال ضمن ذلك المجال. أيضا عندنا كون كندير واحد الشريط بحال هكا، الدالة هي متصلة على صفر بلس لانفيني، وأيضا متصلة على المجال ناقص من النهاية صفر، دونك هذه مجموعة ديالها متصلة على المجال ناقص من النهاية صفر وعلى المجال صفر بلس لانفيني، إذا هي متصلة على صفر بلس لانفيني. من خلال هذه المعطيات هذه وكذا إضافة، إذن اف متصلة على اي باعتبار أنها مركب ومجموع دوال متصلة على هذا المجال اللي هو اي. طيب نطلب في السؤال الثاني هو التغيرات، أو أن اف تزايدية لكل اكس، أو ليكن اكس من اي. إذا اف بريم لإكس شناهي؟ باش بطبيعة الحال نشوفو التزايد خصنا نحسبو المشتقة ديالها وندرسو الإشارة ديالها. إذا عندنا المشتقة ديال هادي زائد المشتقة ديال هادي، المشتقة ديال الجذر بطبيعة الحال كنديرو المشتقة ديال هاد الدالة اللي تحت الجذر، المشتقة ديال إكس زائد واحد هي واحد على اثنان نفس الجذر ناقص المشتقة ديال واحد على إكس هي ناقص واحد على إكس مربع، اللي غتساوي واحد على اثنان جذر إكس زائد واحد ناقص مع الناقص تكون هي زائد واحد على إكس مربع. بطبيعة الحال كنلاحظو أن هذا سي ان تيرم بوزيتيف، وهذا أيضا بوزيتيف مادام أن إي ينتمي إلى صفر بلس انفيني، دونك عفوا إكس ينتمي إلى إي اللي هو صفر بلس انفيني، إكس أكبر من صفر يعني واحد على إكس أكبر من صفر، إكس أكبر من صفر عطينا أن إكس زائد واحد أكبر من واحد يعني أكبر من صفر. إذا درنا تحت الجذر يبقى دائما أكبر من الصفر، كيمنا أنه بوزيتيف هادو اللي كيهمنا، نضربوه في زوج غيبقى أكبر من الصفر، وبالتالي المقلوب ديالو أيضا يكون أكبر من الصفر. إذا عندنا ان سور إكس بوزيتيف، ان سور دو راسين إكس بلس ان بوزيتيف، مجموع ديال العددين الموجبين يعطينا عدد موجب. إذا اف بريم إكس موجبة لكل إكس من إي، ومنه اف تزايدية على إي. طيب السؤال شنو نحددو الصورة ديال صفر بلس لانفيني. اف لإي
هي اف لي المجال صفر بلس لانفيني كتساوي ما أن الدالة التزايدية فيبقى نفس الترتيب صفر الدالة غير معرف عليها غنحسبو لا ليميت ياك عندما يو إكس إلى صفر بلس على اليمين وغنديرو هنا لا ليميت عندما يو إكس إلى بلس لانفيني مفتوح. نحسبو النهاية ديالنا. إذا نبداو بالنهاية الأولى إكس إلى صفر ديال دالة إف لإكس ليميت إكس إلى صفر ديال جذر مربع إكس زائد واحد ناقص واحد على إكس تساوي عندنا صفر بلس صفر بلس. نعاودو مباشرة كما تنقول دائما أول مرحلة هي التعويض صفر زائد واحد هي واحد الجذر ديال واحد هو واحد ناقص واحد على صفر بلس هي بلس لانفيني مع الموان غيعطينا موان لانفيني موان لانفيني بلس ان إيكال موان لانفيني. بطبيعة الحال نكتبو إيكال موان لانفيني وكنديرو التعليل ديالنا لأن لا ليميت ديال ان سيغ إكس كونت إكس طون فيغ زيرو بلس ولا ديال موان هي موان لانفيني. نديرو التعليل المهم هادي راه مبينة راه غتكون واحد. طيب لا ليميت كونت إكس طون فيغ بلس لانفيني دو إف لإكس دو إف دو إكس إيكال ميت كونت إكس طون فيغ بلس لانفيني de la racine de x plus 1 moins 1 sur x. نحسبو تاهي بشكل مباشر. دونك لا راسين ديال ان بولينوم دو بروميي دوغري ان بينوم ملي كيكون اكس غادي بلس لانفيني غيمشي لبلس لانفيني مع لا راسين غيبقى دائما بلس لانفيني هنا وهنا موان 1 sur بلس لانفيني سافا دوني زيرو. دونك بلس لانفيني موان زيرو هي بلس لانفيني. دائما كنمسحو هادشي متنكتبوش اصلا في التحرير وتنكتبو التعليل لأن la limite ديال 1 أو moins 1 sur x quand x tend vers plus l'infini égale 0 و I la limite quand x tend vers plus l'infini de la racine de x plus 1 vaut plus infini. سي بيان بون. من هنا غادي نستنتجو الصورة ديال المجال ديالنا. لا ليميت عند الصفر هي موان لانفيني ولا ليميت بلس لانفيني لقيناها هي بلس لانفيني. إذا تتساوي ار. فما تلقى موان لانفيني بلس لانفيني عوضو بار. طيب بقى لنا السؤال بين أن المعادلة اف لإكس كتساوي 2 تقبل حلا وحيدا في دونك هذا المجال هو ألفا بين 3 و 5. هذا السؤال الرابع عندنا اف لإكس كتساوي 2. طيب باش نطبقو مباراة القيم الوسيطي بطبيعة الحال كنعرفوها اف لإكس كتساوي 2 غتكافئ لنا أن اف لإكس ناقص 2 تساوي صفر. الأفضل نردوها شي حاجة كتساوي صفر. نضع جي لإكس تساوي اف لإكس ناقص 2 جي بريم لإكس. دونك جي بريم لإكس غتكون هي اف بريم لإكس ناقص مشتقة ديال 2 هي صفر. دونك غتساوي اف بريم لإكس مشتقة ديال جي بريم لإكس هي نفس المشتقة ديال اف بريم لإكس. وهذا غيعطينا أن التغيرات ديال جي هي نفس التغيرات ديال اف. بالتالي جي تزايدية على صفر بلس لانفيني. وحنا مطلوب منا نلقاو الحل في ألفا يعني ألفا محسوبة بين 3 و 5 وبالخصوص على المجال 3 5. دونك لقينا المرحلة الأولى أن اف أن جي عفوا تزايدية على المجال 3 5 بطبيعة الحال أيضا متصلة على هذا المجال لأنها هي بحال تيب اف لإكس ناقص 2. دوك راه بما أن اف متصلة على هذا المجال فهي أيضا متصلة. من جهة أخرى وبما أن تنظرش درنا هذا السؤال إذا درناه بطبيعة الحال هو السؤال الأول. من جهة أخرى بما أن اف متصلة على إي وبالخصوص المجال 3 5 فإن الجي أيضا متصلة على المجال 3 5 باعتبارها مجموع
دالتين متصلتين على المجال 3 5. بقات لنا الحاجة الأخيرة بين الاتصال بين الرتابة القطعية. إذا بقينا نحسبو الصور ديال 3 وديال 5. جي إي 3 اش كتساوي؟ حنا خدينا جي اف جي اكس اف اكس موان 2 دونك جي لي 3 ايكال اف دو 3 موان 2. دونك نعوضو باف لي 3 هي راسين ديال 3 زائد 1 ناقص 1 على اكس نعوضو اكس 3 ناقص 2 تساوي دونك 3 زائد 1 هي 4 الجذر ديال 4 هو 2 يعني 2 ناقص 1 على 3 ناقص 2 غتمشي مع 2 غتبقى لنا ناقص 1 على 3. جي لي 5 هي اف لي 5 ناقص 2 كتساوي الراسين ديال 5 زائد 1 ناقص 1 على 3 ناقص 2 تساوي إذا الراسين ديال 5 زائد 1 هي الراسين ديال 6 يعني جذر مربع 6 ناقص اش عطينا هنا وحدنا المقام ب3 عطيك 3 6 هي ناقص 7 ناقص 7 على 3. طيب خصنا نحسبو نشوفو واش هاد العدد عفوا هنا مكاينش واحد الناقص هنا كاين ناقص واحد راه هي هادي إذا هادي راه مكايناش. طيب اسمحولي نشوف الآلة الحاسبة ديالي. إذا عندنا 6 خصني نمسح 6 راسين ناقص 7 على 3 هي 0 تقريبا 0.12. إذا جي 3 فوا جي 5 نيجاتيف ومنه حسب مبرهنة القيم الوسيطية المعادلة جي اكس ناقص 2 تساوي 0 تقبل حلا وحيدا ألفا حيث ألفا محصور بين 3 و 5. ملي كنقولو معادلة جي اكس ناقص 3 فهي جي اكس تساوي 2 اللي مطلوبة منا. نتمنى لكم تكونوا استفدتوا من هذا التطبيق البسيط غيتحل في تطبيق لمبرهنة القيم الوسيطية وإلى الملتقى.